السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى كلكم الزينات والخواتات كلكم تكونوا بخير وعلى خير. هذا فيديو جديد ونهار جديد نشارك معكم واحد السروال كيكون طويل وكيفاش كتنقصو وكيفاش كنقادو. دابا هنا راني قطعته عاد نشارك معكم، حيت قبل ما نسيت ما حتى قطعته عاد قلت غادا ندير هذا الفيديو مع المشاهدين، كل واحد كيستافد، حيت هادشي ديال الروتوش ما كتكونيش كتعرفي فيه بزاف، حيت هادشي ديال الروتوش صعب من الفصاله. بزاف ديال الناس اللي كيحقروا الروتوش، ولكن الروتوش راه فيه الخدمة. بالنسبة لهاد السروال كيجي مولاتو طويل. دابا عطياني العبار عابرة ليا نطراسيه ليا هنا، كنشد انا كنخلي واحد 3 سنتيم فين غادا نتني، حيت انا ما عنديش السورجي، ما كنديرش السورجي، عندي غير piqueuse باش كنخدم بها كنترزق بها الله. دابا هنا قطعت وخليت traçage هنا واحد 3 سنتيم، كنشد البياسه هكا وكنتنيها هكا، تني التنيه الاولى باش كتجيني بياسه مزيانه. هاد traçage شفتوه، حط traçage، كنهز الصباط وكنهبطو. خالك صافي. كنبقى غادا وكنتني وكنكسير. يعني الناس اللي يلاه غيبداو اول مرة حاولي ديري صبعك تمشي البياسه مقاد تجيك مزيانه. انا غنخدم السروال ونوريه لكم. راه كففت الرجل الاولى لا ريطمون باش ما تسحلش ليا الخياطة. كنهز الصباط كنجبد الخيط غير بشوية، فين البياسه كديري نفس اللون ديال البياسه. هانتو شفتوا البياسه. الرجل الاخرى عاوتاني ها هي خدمتها شفتوها. ونتمنى الفيديو يعجبكم، واللي بغى شي حاجة اكثر يصيفط كتب ليا في التعليق ونعطيكم حتى ما اكثر. كان بزاف ديال الروتوش اللي كنصلحوا، شي حاجة اللي صعيبة وما كتوحلوا فيها كتبوا ليا في التعاليق ولا صيفطوا ليا في الواتساب ونصايبها لكم ونوريكم كيفاش تصايب وحاله ساهل. وسمحوا لي اخوتي وشكرا، ونتمنى الفيديو ما تبخلوش باللايكات ديالكم باش يطلع وباش نعطيكم اكثر، حيت راه كندير فصاله، كندير خياطة، كندير الطرز، كندير كلشي.